السلام عليكم. يلعب الزيت دورا مهما في سلامة محرك السيارة، والكثير من أصحاب السيارات لا يعرف دور وخصائص الزيت وما هي الزيت المناسبة لسيارته. في هذا الفيديو سوف نجيب على هذه الأسئلة. لنبدأ على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي الأوفياء الأعزاء، متابعي قناة بذرة النجاح. أتمنى من الله أن تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. زيت المحرك يلعب دورا مهما وأساسيا في الأداء السليم للمحرك وإطالة عمره وأيضا الحفاظ عليه. يتجلى دور الزيت في النقط التالية. أولا، تشحيم أجزاء المحرك، أي تزييت الأجزاء المختلفة لمنع الاحتكاك بين هذه الأجزاء. وكما تعلمون متابعي الكرام، الاحتكاك ينتج عنه ارتفاع في درجة الحرارة، حينها يبدأ التآكل المبكر وتشوه الأجزاء المحرك. الزيت يشكل طبقة واقية حول هذه الأجزاء لمنع التآكل والتشوه. ثانيا، تبريد المحرك. بطبيعة الحال يوجد مكون آخر مهمته الأساسية تبريد المحرك، وغالبا ما يكون الماء، ولكن أيضا حتى الزيت يقوم بهذه المهمة. قد يقول البعض: لا يقوم الزيت بتبريد المحرك، وجوابه يكون عبر هذا السؤال: عند اشتغال المحرك لماذا نجد درجة الحرارة المحرك مرتفعة؟ وللتوضيح، عندما نتكلم عن التبريد يتبادر إلى ذهننا التبادل الحراري بين أجزاء المحرك والزيت أو الماء. ثالثا، يقوم الزيت بتنظيف المحرك. كلما قطعت السيارة كيلومترات عديدة أو مسافة طويلة يترك المحرك ترسبات وجسيمات دقيقة. يجمع الزيت هذه الأوساخ بحكم لزوجته التي سوف نتكلم عليها فيما بعد، ويرسلها للفلتر لتبقى مرسبة فيه. مع مرور الوقت وقطع المسافات يفقد الزيت خصائصه، لهذا يلزم استعمال التصريف، أي الفيدونج باللغة الفرنسية والدارجة المغربية، أي تغيير الزيت. وبتغيير الزيت يتم تنظيف المحرك. رابعا، الحماية من التآكل. عند استهلاك الوقود يعني الديزل أو الغازوال، أو عند احتراقه يعطي جزء من الغازات المحترقة نفايات تكون سببا في إنتاج أحماض في زيت المحرك. هذه الأحماض تهاجم الأجزاء المعدنية للمحرك وتسرع من تآكله، ولكن بفضل المواد المضادة للتآكل والأكسدة الموجودة في تركيبة الزيت تحمي المحرك وأجزاءه من التآكل. متابعي الكرام، كانت هذه أهم الأدوار التي يقوم بها الزيت لحماية المحرك. طبعا توجد أدوار ثانوية أخرى، من بينها المساهمة في انخفاض استهلاك الوقود وحماية البيئة، وهذين الدورين لا يقوم بهما إلا الزيت ذو الجودة العالية الذي يمتص أجزاء ملوثة معينة بشكل أفضل من الزيوت العادية أو زيوت ذات نطاق منخفض. خصائص الزيت: كل مادة لها خصائصها، سواء كانت صلبة أو سائلة أو غازية. ومن بين خصائص المواد السائلة هو اللزوجة. فماذا نعني باللزوجة؟ اللزوجة معناه هو مقاومة مائع أو سائل ما للجريان، ومقدار مقاومته لضغط يجبره على التحرك والسيلان. وكلما زادت لزوجة سائل قلت قابليته على الجريان. نأخذ مثلا العسل والماء. الماء لزوجته منخفضة جدا مقارنة مع العسل. عند صب كميتين متساويتين من الماء والعسل سنجد أن الماء أسرع، والزيت أيضا أكثر لزوجة من الماء. وأيضا لزوجة السوائل تتغير عند تغيير درجة الحرارة. العسل تكون لزوجته مرتفعة في الطقس البارد ومنخفضة في الطقس الحار أو مرتفع الحرارة. نفس الشيء بالنسبة للزيت، عند البرودة تكون لزوجته مرتفعة في الجو البارد ومنخفضة عند الجو الحار. السيارة عندما تكون متوقفة لمدة من الزمن ويكون المحرك باردا، هذا الأخير يكون زيتها لزجا. عند تشغيل المحرك يتوزع الزيت بحركته للوصول إلى أغلب أجزاء المحرك وليس كلها بسبب لزوجته. عندما ترتفع درجة حرارة المحرك وترتفع درجة حرارة الزيت، حينها تنخفض لزوجة الزيت ليصل إلى كل أجزاء المحرك دون استثناء، حتى ولو كانت سرعة المحرك منخفضة. متابعي الكرام، الزيوت المعروضة للبيع نجد فيها رموزا، مثلا 5W30 أو 10W30 أو 5W40. هذه الرموز سوف نتكلم عليها في فيديو قادم بحول الله. الزيت له خصائص عديدة
من أنواعه يتبين خاصية كل نوع. عندنا النوع الأول زيت معدني ويحتوي على 95% من النفط الخام، تكون لزوجته مرتفعة، يستعمل للسيارات القديمة. النوع الثاني زيت نصف تخليقي، وهو مزيج بين الزيوت المعدنية بنسبة 70% وزيوت تخليقية بنسبة 30%. هذه الأخيرة مكوناتها الأساسية اصطناعية ومركبات إضافية حتى لا يتجمد الزيت في الجو البارد جدا. النوع الثالث الزيت الاصطناعي أو التخليقي. هذا الزيت تكون فيه مضافات لمقاومة الأكسدة وإبطاء الترسبات، ومضافات لمقاومة التآكل، ومضافات منظفة. هذه المواد لا تشبه منظف الغسيل، دورها منع تكون الرواسب والصدأ والتآكل، ومضاف مانع للرغوة، ومضاف مشتت، وهو المكون السحري في الزيت، حيث يمنع الزيت القدرة على امتصاص الملوثات الصلبة والاحتفاظ بها حتى لا يتلف المحرك. لو أعجبك هذا الفيديو مشاهدي الكريم، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك كل جديد. وإن كانت هذه أول مرة تسمع هذه المعلومات، المرجو الضغط على زر الإعجاب ومشاركة الفيديو مع أصدقائك حتى تعم الفائدة. في الأخير أنتظر تعليقاتكم وملاحظاتكم وانتقاداتكم، فبدونكم لن ترقى قناتكم إلى المستوى المرغوب. في الفيديو القادم سوف أتكلم عن الزيوت الموجودة في السوق والرموز التي تحتوي عليها بالتفصيل، وطريقة اختيار الزيت المناسبة لسيارتك. بهذا نكون قد أشرفنا على نهاية هذا الفيديو. لكم مني كل الاحترام والتقدير والشكر. أترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.